واليوم نستضيف معنا الدكتور محمود يوسف، أخصائي جهاز الهضم القولون العصبي. شو أسباب؟ السعادة المفرطة. طريقة طهي الطعام تلعب دور بهذا أوه. الموضوع. لازم يكون عندك نشاط فيزيائي يومي فيه عم تلهث. إذا التحاليل كانت غير طبيعية بتروح بتعمل منظار القولون. مهم. منظار القولون كان طبيعي بتعيده كل 3 سنين. أي حدا صار بعمر 45 سنة ولو هو لا يشكو من شيء لازم يروح لعند طبيب الهضمية ويسألوا عن هذا الموضوع. نقص الوزن غير المقصود، يعني أنا ماني عامل ريجيم وعم ينزل وزني، مهم. تعتبر من الشكاوى الهامة جدا. في جدل قائم بخصوص الذكاء الاصطناعي، شو تأثيره على كل المجالات اليوم بخصوص الطب البشري برأيك؟ هل هو شيء إيجابي الذكاء الصناعي أم شيء سلبي بالنسبة للطب؟ اللي بترتضيه على غيرك ارضاه على حالك. نرحب بكم في حلقة جديدة من برنامج سيرة. في هذا البرنامج نستضيف كما في كل حلقة شخصية أكاديمية حققت نجاحا واستمرارية في مجالها. واليوم نستضيف معنا الدكتور محمود يوسف، خريج كلية الطب البشري من جامعة تشرين في اللاذقية، يعمل الآن أخصائي جهاز الهضم والمناظير في المستشفى السعودي الألماني في عجمان في الإمارات العربية المتحدة. دكتور أهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا فيك استاذ نزار. كيفنا اليوم؟ منيح، مش عاد ما شفتك. جاهز تبلش؟ باذن الله. تتلبك قدام الكاميرا؟ من لهالدرجه يعني اول تجربه، لكن ان شاء الله طيب خير. طيب خبرنا بداية الطب البشري، مرحلة الدراسة خبرنا عنها. آه، دخلت كليه الطب البشري بعام 1998 بجامعه تشرين باللاذقيه. مهم. بعدين عملت اختصاص بالامراض الباطنه، دراسات عليا بمشفى الاسد الجامعي باللاذقيه كمان. مهم. بعدها بال 2010 كمان تابعت بماجستير أمراض جهاز الهضم والمناظير بجامعة حلب، مشفى حلب الجامعي. اوكي. بال 2017 أخذت الشهادة الدراسات العليا مهم. بأمراض جهاز الهضم، ومن وقتها اشتغلت كأخصائي بعيادتي بطرطوس، ومؤخرا من حوالي 7 أشهر انتقلت إلى الإمارات حيث أعمل الآن مهم. مشفى السعودي الألماني بعجمان. مشفى السعودي الألماني في عجمان عفوا، جهاز أمراض الهضمية والمناظير. مهم. هلأ خبرنا أكثر شيء الأمراض الهضمية يعني بشكل عام، شو أكثر الأمراض الهضمية شيوعاً؟ في أكثر الشكاوى أو أكثر الأمراض الهضمية شيوعاً هو متلازمة الأمعاء الهيوجي، بيحكوها بالعامة بالقولون العصبي. مهم. هو أكثر مراجعات العيادات. هيدا شو أعراضه؟ هو حالة وظيفية أكثر ما هو مرض بنيوي، يتظاهر على شكل ألم، تغير بعادات الخروج، إحساس بالنفخة وتطبل البطن. مم. هذا نفخة أكثر بشكل عام، بشكل عام. بيقولوا كتير ناس إنه حاسس معي نفخة. أحياناً توصيف ما بيكون دقيق، لكن بشكل عام لحتى نعرف متلازمة الأمعاء الهيوجي لازم يكون فيها مجموعة هاي الأعراض وإلها فترة زمنية معينة، ولا يوجد أي أعراض نسميها نحن ألارم، يعني أعراض منذرة مثل نزول الوزن أو فقدان الشهية أو خروج الدم. مهم. ضمن هالمعايير نعم، لكن قد يكون للنفخة أسباب أخرى مختلفة تماماً، بس بالعموم هذه أشياء شكوى هضمية بيراجع فيها المرضى. والقولون العصبي شو أسباب؟ السعادة المفرطة. مثل ما الحزن حكينا يعني؟ مثل ما حكينا ستريس. نعم، مثل ما حكينا هو حالة وظيفية بتصيب الأمعاء، بتؤدي لاضطراب بعملية التقلص، اللي بالتالي بتؤدي إلى الألم أو النفخة أو تغير الخروج. مهم. مرتبطة باليقظة، يعني بحالة الصحو. مم. فكل ما يؤثر على الشخص وهو بحالة الصحو والعمل اليومي، من الأكل، من الطقس، من الستريس، من ضغوط العمل، من العادات اللايف ستايل، كلها بتؤدي لأنه ممكن تكون عامل مؤهب لهذا الموضوع. مهم. ومهما كانت الشكوى شديدة بالنهار، اللحظة اللي بيفوت فيها المريض ينام خلاص بتختفي، وهي كتير بتساعدنا بالتمييز بالأعراض. مهم. لما بيكون قلق المريض، أنا تعبان، فمجرد ما أنه الأعراض تهدى لينا معناها ما في مرض، معناتها في شيء مرتبط بحالة وظيفية أكثر ما مرتبط بمرض عضوي. لو في مرض عضوي موجود الشكوى تستمر وتمنع من النوم، وتؤثر كمان فيما بعد على حالة التغذية، على الصحة، مم. على نزول الوزن إلى آخره. فهي حالة سليمة لكن شائعة جدا،
وأحيانا للأسف بتكون شوي مؤثرة على حياته للشخص، مم. لأنه يعني مصاحبة له يوميا بتكون بتخليه منزعج. منزعج. لذلك أهم العلاجات دائما اللي بغض النظر عن المراجع اللي تعتمد أو الأدوية، دائما على الطبيب بأي مريض يشخص له متلازمة الأمعاء الهيوجي أنه يعمل له تطمين، تطمين يطمنه نفسيا يعني. نفسيا، مم. بأشور انه اطمن، هي اعراضك وهيك مشكله وظيفيه، يشرح له بكلمات انه ما في شيء مفردة، بيخوف ما في يعني. شيء بيخوف، امورك تمام. هي اهم شيء، وانه مرتبطه بظروف خارجيه، مم. انت اذا حسنتها رح سوف تنعكس طيب شو عليك. هي الظروف الخارجية اللي مثل ممكن يحسنها مثلا؟ مثلا ممكن النمط الغذائي، آه، في أكل محدد يعني مثلا بيعمل هالمشكلة؟ نزلت كثير حميات بموضوع القولون العصبي، او نحكيها ما نستخدم المصطلح الطبي. أوكي. نزلت كثير حميات غذائيه مم. ينصح فيها. صراحه انا بعتمد لا، القعده مع المريض واساله انت بالقائمه اليوميه لمأكولاتك شو بتاكل، شو اللي بيزعجك وشو اللي ما بيزعجك. يحاول يراقب نفسه يعني. خليك طبيب نفسك بشكل ما. مم. بالعموم البقوليات آه، مزعجه، بتنفخ منيح. في عندك السكريات السريعه، في عندك احيانا الملبنات شو السكريات السريعة يعني؟ يعني حلويات مثلا؟ الحلويات، السكر الابيض، مم. احيانا حتى الفواكه، بعض الفواكه ممكن تعمل هذا الموضوع. العصائر، في كتير عندك انت بالمجتمع في شيء اسمه سويت ايتر، يعني بيعتمدوا بحياتهم كله على سناكس يحتوي على الكربوهيدرات. مم. هي بنسميها نحن مخمره، يعني تنتج غاز بالبطن. مم. البقوليات كمان، في بعض المأكولات او الخضروات اللي بتحتوي ماده الكبريت، مثل الزهره، القرنبيط، مم. مثل الفجل. هي من الشغلات كمان نطلب من تعمل المريض نفخة احيانا. أو تعمل قولون احيانا عصبي. بعض اللحومات ممكن تعمل هذا الموضوع. طريقه طهي الطعام تلعب دور بهذا أوه. الموضوع. هي عم نحكي كأطعمة، فهي نقاش مع المريض، مم. وبحيث يحط انه هي بتزعجني انا ببعد عنها، البصل، القصص هدول. مم. بنيجي بعدين على اللايف ستايل، هي من ناحيه الغذاء بيجي ايه، تاني. مثل انه ستريس العمل مثلا. كيف بدك تخفف ستريس العمل؟ احيانا انت ما بتقدر تخفف ضغط عملك بطبيعه حياتنا. نحن عندنا عملنا في ستريس، مم. في عندك تاسك لازم تعملها، في واجبات، في التزامات، في اتشيفمنت، في كثير قصص، فهي لحالها بتخلق ستريس. فانت هذا الستريس موجود، كيف مينيمايز، كيف بدك تخففه؟ مم. واحدة من الاشياء اللي بتعملها هي الرياضة. مم. لازم يكون عندك نشاط فيزيائي يومي فيه عم تلهث. في نبض سريع. نعم، لو المشي، بهالمشي 40 دقيقة، فين 10 دقائق عم بمشي بسرعة وعم عمل شوية هرول. مم. آه، اتباع هوايات ممكن تعمل لك شوية ريلاكس، مم. مطالعة، صيد، السفر، أي موسيقى. موسيقى، أي شيء تعمل شيء يعمل لك ريلاكس. مم. النوم ضروري جدا، مم. تحترم مواعيد نومك. مم. آه، هي بالعموميات ممكن هي تساعدك على تخفيف يعني الستريس فينا نوعا ما. نقول لايف ستايل بشكل عام، بشكل عام لايف بيلعب. أنواع الأكل وطريقة الحياة. نعم، نيجي بعدين نحن كأطباء نتدخل بالأدوية، والأدوية تخفف الأعراض ولا تعالج، مم. لأنه نحن ما عم نحكي عن مرض عضوي. مم. من الأدوية اللي دخلت حديثا وهي كثير المرضى بينزعجوا منها، هي نحن بنحاول نلطف لهم العبارة اسمها المعدلات العصبية، ولكن هي بالحقيقة هي مضادات اكتئاب. مم. لأنه في أساس، مثل ما حكينا، في أساس عصبي، في اتصال بين جهازك الهضمي والدماغ، وجهازك العصبي. وتفسير الشكوى. مم. احيانا بنسميه نحن هايبر سنسيتيفيتي، في فرط حساسيه بالسيالات اللي عم تطلع للدماغ. مم. فمن الادويه اللي بنستخدمها نحن بشكل شائع، لما بنستخدم ادويه كدواء طويل الامد، ممكن نكتب بعض مضادات الاكتئاب بجرعات خفيفه جدا، وبتعطي نتائج جيده جدا، مم. بتعطي نتائج. وهي صراحه حاليا ما بتعمل إدمان هاي؟ اطلاقا اطلاقا مم. اطلاقا. ما لها سايد إفكتس؟ ضمن حدود معقوله، لا. مم. يعني ممكن بعض المرضى بموضوع السايد افكت، لمجرد اني انا عم باخذ هذا الدواء، نفسية يعني. انا عم باخذ دواء نفسي، صار عندي نشفان بالتم، فهذا الدواء بيعمل كذا. مم. لا، اذا بنقارنها ببقيه الادويه، طبعا ضمن اشراف طبي، ضمن اشراف طبي. هذا الشيء مهم جدا، ما تاخذ اي دواء لحالك. مم. هي تعتبر ادويه امنه جدا، مم.
بنحاول انه كمان ضمن كالتشر للبيش عندك يعني في ثقافه احيانا للاسف موجوده انه انا اخذت هذا الدواء فانا ستيند، انا صرت موصوم بانه عندي مرض نفسي، اه. انا معي كولون اللي عم تعطيني دواء نفسي. مهم. بس لكن صراحه هي من الادويه الفعاله جدا. مهم. نيجي بعدين على الاعراض اللي حسب، في مرضى بيكون عندهم امساك، مهم. نعطيهم ادويه ملينات، ننصحهم بنظام غذائي بيساعدهم على الموضوع، شرب المي منيح. احيانا بيكون العكس، نعطيه العكس، احيانا بيكون الالم هو الشكوى الاشياء، احيانا بتكون النفخه، مهم. فبنحسن الاعراض. فهو مثل ما شفت يعني اضطراب وظيفي مرتبط بظروف الحياه، بحاله فرط الحساسيه بين الدماغ والجهاز الهضمي. آه، فلذلك في عده عوامل مهم. بتساعد على تخفيف الاعراض ويتعايش معها. جميل. طبعا بس ملاحظه كنا ذكرنا هذا الموضوع، مهم. هذه المعايير نحن بنحكي كولون عصبي مهم. وهيك انه شيء بسيط، لكن عند عمر معين وعند شكاوى معينه يجب الاستقصاء. يعني بمعنى استقصاء اكثر، يعني طبعا تنظير مثلا. منا من الاجراءات، يعني ما بيصير مريض بيشن يجيك عمره فوق ال 45 سنه وعنده نفخه حديثه او تغير بعادات الخروج حديث وتقول له هذا كولون عصبي. مم. تستقصي، اكسكلود اذر، تنفي الاسباب مشان الاخرى، تشخص صح. لانه هون بهذا العمر بتبلش المشاكل صراحه. في امراض بالجهاز طيب الهضمي الاستقصاء بخصوص هالموضوع هذا كيف بيكون؟ بتبتدي بالتحاليل العامه. مهم. بعدين في تحاليل بالبراز بتنعمل. مهم. عند حد معين ممكن نقول اناف. مهم. اذا كان في اي شيء بتروح لاستقصاءات ابعد، من بينها المنظار. منظار. من بينها المنظار. مهم. بالعموم في توصيات عالميه بكل بلدان العالم بتقول بانه حتى هلا الجمعيه الامريكيه للاورام نزلت العمر لل 45 سنه وهو بخصوص المسح سرطان الكولون. التوصيات بموضوع سرطان الكولون اغلب بلدان العالم عم تتبع سياسه اسمها سياسه مسح الفحص الدوري لسرطان الكولون، واللي تقوم بالعموم على فكره بانه اغلب سرطانات الكولون تنشا من بنسميها نحن البوليبات، مم. وغالبيه تنشا بعد عمر ال 45 سنه، وتاخذ مده زمنيه من 5 ل 8 سنوات حتى تتحول الى سرطان، واحيانا 12 سنه. مم. طبعا في اختلافات جغرافيه، في اختلافات وراثيه، وسرطان الكولون من السرطانات التي تورث. مم. ف اغلب بلدان العالم حتى بسوريا، يعني في الجمعيه السوريه لامراض جهاز الهضم كانت تنزل توصيات دوريه بهذا الموضوع. مم. بالعموم اذا مش هنختصر الموضوع، اي شخص ذكر ام انثى لا يشكو من اي شيء، لا يشكو وهو بصحه السلامه، يجب ان يخضع بعد عمر ال 45 لشيء للمسح الدوري لسرطان الكولون، اللي هو بصير كل. اللي بيصير بعدين حسب. يعني نحن نبتدأ هلا بيميزوا ببلدان معينة مفصلين، يعني انه بنعمل تحاليل. مم. هي التحاليل اذا كانت طبيعية بنعيدها كل سنة. مم. اذا التحاليل كانت غير طبيعية بتروح بتعمل منظار الكولون. مم. منظار الكولون كان طبيعي بتعيده كل 3 سنين. مم. اذا ما كان طبيعي له سياسة ثانية يعني. مم. وبيضل هذا الجايد لاين شغال لعمر ال 70 75. مم. من فترة الأمريكي طبعا كان العمر هو 50، عم نحكي نحن عن الناس اللي ما عندهم أي شك. مم. يعني مثل ما في توصيات للستات مشان موضوع الثدي والرحم، الرجال البروستات، لعموم البشر موضوع الكولون. مم. هي نقطة، وهي رسالة بتمنى من هون، لأنه صراحة هو شائع جدا بسوريا. مم. هلا بحكم هون أنا لي 7 أشهر، يعني في عدد لا بأس من الحالات تشخصت، بس يعني ما عندي إحصاء، ما في يعني ما عندك معلومات كافية عن كافي. يعني في الوضع. طبعا في دراسات عم تنزلها وزارة الصحة، بس بشكل عام عم بحكيك عن بلد كونه العمل الأساسي كان بسوريا، مم. شائع جدا للأسف. والأهمية هو بكشف البوليب بمرحلة باكرة وإجراء مثل علاج ما بلحظة بيقولوا بلحظة. درهم وقاية. صحيح صحيح، عندك تشيل البوليب وتعمل تحمي مصر، ما في منه اكتشاف أنك تكتشف السرطان، مم. لأنه أنت بتدخل برحلة طويلة جدا، بأحسن الحالات ما بتنتهي بسنة. مم. هذا إذا كان قابل للشفاء. مم. فهي رسالة إنه أي حدا صار بعمر ال 45 سنة ولو هو لا يشكو من شيء لازم يروح لعند طبيب الهضمية ويسأله عن هذا الموضوع. وأي مريض بيروح لعند طبيب أمراض جهاز الهضم طيب حتى لو ما عنده أعراض يعمل؟ لو لا يوجد أي أعراض. أها. لذا أنا بسمع كثير من المرضى بيحكوا معي إنه عمره بال60
ما عم يشكي من شيء، قال له الدكتور لازم تعمل منظار قولون، ما بعمل لك شيء قبل ما اعمل منظار القولون. مهم. نعم. الى حد بعيد هذا الكلام حتى لو ما صحيح. في أي لا، أعراض. حتى لا يوجد اعراض، لانه انت عمرك صار لازم تفوت بهذا البرنامج، مهم. وهذا شيء عالمي ستاندرد. في بلدان تعرف فيها التامين الصحي فعال الى درجه اكبر، مهم. فالبيشن ما بيحس، المريض ما بيحس بالكوست، مم. بالتكلفه، بالكلفة تكلفه الموضوع. آه. ممكن فهن يكون هو فممكن ببساطه المنظار بشكل عام مكلف. كل الاجراءات الطبيه لما بتكون مدفوعه للامانه هي مكلفه. مكلفة. مكلفه. مهم. مهم. انا بعرف برا يعني في البرايمري، في بيسموه طبيب الرعايه الاوليه او المركز اللي تابع له الحي او الشخص حيث يسكن، بيحكوا معه مهم. انه معه هذا البرنامج، بيذكروه. بيذكروا. مهم. طيب دكتور، هلا حكينا بما فيه الكفاية طبيا. عن سرطان القولون وعن مشاكل القولون، شو في مشاكل هضمية أخرى بتواجهكم؟ آه، صراحه نحن اختصاص متشعب جدا. مهم. كله يعني كثير من الشكاوى بتراجعنا بتكون هضميه، وفي شكاوى بتيجي لعند الطبيب الهضميه وهي منها هضميه، مهم. وفي عنا أمراض تانية تتظاهر على شكل شكاوى هضمية. يعني لما نقول ألم البطن نحن عم نحكي عن منطقة، العليا. لا، كل البطن. كل فممكن يكون البطن. عندك مشكلة بولية، ممكن تكون مشكلة نسائية، ممكن أحيانا يكون القلب، ممكن الرئتين. تتظاهر مم. كثير من الأمراض الأخرى تتظاهر على شكل شكوى هضمية. أشيع شكوى هو الألم، يعني مم. أكثر شكوى بيراجعك فيها المريض هي الألم. مم. لأنه الألم بيخوف، وهي نعمة على فكرة يعني. هو إنذار. طبعا، لانه انت الشكاوى الثانيه ما بتعطيها الاعتبار، وهي اهم. مثلا نحن طب امراض الجهاز الهضمي في شكوى كثير مقلقه لنا، هي قله الشهيه، مم. نقص الوزن غير المقصود. يعني انا ماني عامل ريجيم وعم ينزل وزني، مم. تعتبر من الشكاوى الهامه جدا. مم. آه، التغير الحديث بعادات الخروج، يعني مثلا مريض عنده عادات منتظمه له سنين طويله وعمره بال50، فجاه مثلا له 10 ايام او 15 يوم تغير الموضوع. تغير السيستم تبعه. طبعا. النفخة واحدة من الشكاوى الشائعة جدا جدا، بتخوف المرضى كثير، لكن الألم هو الشكوى الأكثر يعني. الأساسية. ولحسن الحظ الحمد لله أكثر شكاوى الألم ما بيكون في شيء، مم. الشكاوى الثانية هي الأهم. مثل ما قلت إنه كأمراض في يعني صعب حصر، مم. صعب حصر الموضوع. في عندنا مشاكل خارج الجهاز الهضمي تتظاهر على شكل شكاوى هضمية، مم. مثل عندك مشاكل الغدة الدرقية، مم. عندك نقص الفيتامينز بشكل عام، سواء البي 12 وحتى الحديد، يتظاهر على شكل شكاوى هضمية. في عندك كثير من المعادن إذا خفت من الجسم أو الفيتامينات تعطي أعراض هضمية، مم. فبيكون الموضوع بمحل آخر. آخر. مم. جميل. دكتور محمود، ليش اخترت الطب البشري؟ سؤال صعب. صراحة أول احتكاك واعي إلي مع المرض مم. كان إصابة شخص عزيز كثير علي بالسرطان. كنت صغير. مين هو بس إذا فينا نسأل؟ خالتي خالتك. الله يرحمها. الله يرحمه. كنت شخص حبه كثير، مم. فكنت شوف العجز أمام الشيء اللي عم بيصير معه. مم. فليش؟ شو المرض؟ وشو يعني المرض؟ كيف بيصح؟ كيف بيشفى الإنسان؟ وإذا كنا على دراية أكثر، إذا كنت ممكن لو كان في إمكانيات أكثر، كنت يعني بمقاربة طفولية صراحة كان مم. لموضوع الطب. قد إيه كان عمرك؟ 8 سنين. من سنوات. آه، ومضت الأيام. هلا فيما بعد صراحة أنا يعني إنه يعني كانت علاماتي ممتازة جدا، وكان عندي من هديك الأيام ميل، صرت فوت كثير على أقرأ كثير شغلات متعلقة بالعلم والطب الصحة. والأمراض والصحة. جذبني هذا الموضوع وتوافقت كمان مع رغبة الأهل. مم. فهيدا الدافع الأول كان لي مم. باختياري مم. لمجال الطب. طيب، وبعد هالمسيرة هي شو أكثر إنجازات بتفتخر فيها؟ آه، صعب وتتعدد يعني، بس بمجال شغلي رح احكي عن حالي بشغلي. كل مريض تقدر تعطيه خدمة هو إنجاز. مم. هي إنسانيا على المستوى المهني، كل يوم بتعلم فيه شيء جديد هو إنجاز. جميل. بيموت الإنسان هو عم بيتعلم.
وإن شاء الله الله لا يحرمني من هالنعمة إني ضل أتعلم. الله يحرمك منه. شخصية تأثّرت فيها؟ صراحة في أكثر من شخصية لما بلشت دخلت على كلية الطب كتير تأثرت فيهم وتعلمت منهم كتير. إمم. كانوا أساتذتي في فترة تعلمي بالاختصاص سواء بأمراض الباطنية أو بعدين بالجهاز الهضمي. وإذا بتسمح يعني بدك أنا تعد أكتر من شخصية؟ أنا يلّا يعني تفضّل. أنا يعني لحد هاللحظة لما بلتقي فيهم أنا بعدني الطالب يلّا اللي مين عم هن؟ يحكي هيك قدام أستاذه. مين آه، هن؟ بداية كان الأستاذ الدكتور محمد الخير، أستاذ أمراض جهاز الصدري والباطني حاليا مشفى تشرين الجامعي، الله يطول بعمره ويمده بالصحة. اهم. أجيال كتير كبير، عدد كبير من الأجيال تربت على إيده، تعلمت منه كتير العناية بالتفاصيل وقد إيه بتعمل فرق. اهم. في الأستاذ الدكتور حسام بلي استشاري أمراض جهاز القلب وحاليا هو موجود بدبي. اهم. آه، كتير تأثرت كمان بطريقة تدريسه وتعليمه. وفي بحلب من حسن حظي التقيت بالأستاذ الدكتور أحمد الجزار، إمم. أستاذ أمراض جهاز الهضم. علمني شغلة كتير مهمة، إنه النجاح لتنجح لازم تكون عندك إصرار واستمرارية. ركز، عيد. الفشل مرة واحدة أو اثنين أو ثلاثة أو أربعة منه مقياس إنك أنت ما بتعرف. اهم. واللي ما بيت يعيد، واللي بيتعلم يضل بده يغلط. يجرّب. بدك خلي هذا الإصرار عندك وثقتك اهم. بنفسك. وفي الله يطولنا بعمره الأستاذ الدكتور فايز صندوق. الدكتور فايز صندوق شخصية مختلفة تماما، يعني من الحكمة والعلم. إضافي علمني الإي آر سي بي، هي تقنية كتير متطورة بأمراض بالمناظير، بالتداخل على منطقة البنكرياس، اهم. الطرق الصفراوية، إجراء علاجي يعني أقرب للجراحة، لكن أطباء الهضمية هم اللي بيعملوه. اهم. آه، والأهم حاول يعلمني شوي من حكمة الحياة، بس يبدو طلعت تلميذ غير نجيب. بوجه لهم تحية إن شاء الله، الله يطولنا بعمرهم. نوجه لهم تحية. شو الشيء اللي بتندم عليه؟ بندم على كل مرة صار اخترت شيء بناء على عاطفتي. اهم. شو في شيء بتندم إنك ما عملته؟ بتحسر شوي على أنه ما ركزت على هواياتي كما يجب. أيوه. شو هواياتك؟ هلا في هوايات شغال عليها تماما حاليا وما انقطعت عنها. اهم. لكن بحكي بشكل عام ممكن شيء كان له علاقة بالموسيقى، كان شيء له علاقة بالرياضة، قطعت عنها كلها من لما إمم. فتت بالمجال الطب. إمم. دائما انشغلت. خلص، لا انت مكانك هنيك، إمم. تركيزك لازم يكون هنيك. كرست نفسك. تماما. بس من الهوايات اللي مواظب عليها وبشكل يومي هي القراءة والمطالعة. اهم. آه، خير جليس في الزمان في الزمان كتابه. كتابه، إمم. اللي قال المتنبي. اهم. شو أهم درس تعلمته بحياتك؟ في دروس بالحياة صراحة بتعطي الحياة دروس كتير. أول شغلة إنه النتيجة على قد التعب. تاني درس آمن فيه بهي الحياة بأنه الحظ هو محصلة شغلتين: الاستعداد والفرصة. حتى تكون محظوظ أنت لازم تكون محضر حالك وناطر الفرصة، ما في إمم. شيء بيجي هيك. اهم. وتعلمت شغلي بالحياة كمان، إنه ما تتأمل كتير، الأمل شيء محدود ونهائي. أصلا في كتير من الأشياء اللي نحن نتأمل فيها وننجزها نصاب بالخيبة لأنه ما غيرت شيء. اهم. آمن أكثر بأنه في درس كتير مهم بالحياة هو المحاولة. حاول دائما. المحاولات هي شيء لا نهائي وفي عندك عدد غير محدود. اهم. طالما عندك الصحة حاول. دكتور، اليوم في جدل قائم بخصوص الذكاء الاصطناعي، شو تأثيره على كل المجالات اليوم بخصوص الطب البشري برأيك؟ هل هو شيء إيجابي الذكاء الصناعي أم شيء سلبي بالنسبة للطب؟ طبعا هو بالعموم شيء إيجابي إذا أحسن استخدامه. إمم. قطعا نحن لازم نطور مهاراتنا لنفوت فيه. هو أمر حاصل لا مفر منه. اهم. آه، البطء بتنفيذه حاليا أنا برأيي مش لأسباب أخلاقية، إنما ما يسمى من هو قائم على مقدرات هذا الكون
رح يحاول يشوف الإفكت تبعه أو فائدته بتسييره لأمور الاقتصاد والمال. مهم. ولما بيصير في يعني طريقة وصيغة صحيحة رح ينشر ويتعمم بغض النظر عن الجدل الأخلاقي القائم به، ورح يصير مثله مثل أي شيء موجود هلا بحياتنا المعاصرة كنا نشوفه. أي شيء، ما في شيء إيجابي 100% عموما. يعني رح يصير مثل السوشيال ميديا، رح يصير مثل وسائل التواصل الثاني، رح يصير مثل التكنولوجيا اللي عم نشوفها، مم. وهي أمر قائم ومستمر. مهم. طيب، رح ننتقل هلا لفقرة جواب بكلمة. بدي منك دكتور تطلع بالكاميرا. مهم. أنا حأسألك مجموعة أسئلة على السريع، جاوبني بكلمة أو كلمتين. أوكي؟ أوكي. شو أجمل يوم في الحياة؟ اللحظة الراهنة. أخطر صفة لإنسان بالحياة؟ الغرور. أكبر سر في الحياة؟ الإنسان نفسه. أكبر عقبة في الحياة؟ الأفكار السلبية. أكبر خطأ في الحياة؟ إنك ما تعرف تميز بين اللي بتحبه واللي بتحتاجه. أكثر تصرف بيزعجك بالحياة؟ الكذب. الكذب. أكثر تصرف بيسعدك؟ الاعتذار. الاعتذار. فقرة جديدة دكتور، فقرة مع أو ضد. أول شيء، مبدأ العين بالعين والسن بالسن. الجواب مع أو ضد فقط؟ فقط، بعدين أكيد. إذا بدك أكيد بحكي. ضد. ضد. طيب، نشر تفاصيل الحياة الشخصية على السوشيال ميديا. لست معها ولكني لست ضدها. كيف هيك؟ أنت حرية. بتعملها ولا لا؟ حرية شخصية. حرية ممكن يكون شخصية. ببساطة هالمقابلة إذا نشرتها تعتبر عم تنشر تفاصيلك، فهي معيار فضفاضي كتير. في مم. عالم يعني عندها إنه شو طابخة تنشره. طيب، عمليات بالعموم التجميل. شخصيا أنا ما يعني بالأوفر لا أكيد لا. عمليات التجميل مع أو ضد؟ نعم. مع. مشاركة الرجل زوجته في الأعمال المنزلية. مع، ومع تعقيب. يجب أن يتضمن صك الزواج إضافة للمهر المقدم والمؤخر الواجبات اللي لازم يشتغل الرجل مع زوجته بالبيت. عقد. طبعا لأنه بتستحق، يعني خاصة أنه أغلب نساء هذا الجيل عاملات، يعني مم. بمعنى أنه هن مثل عم يشتغلوا مثلهم مثل الرجل. آه، فلازم يكون في سند بالبيت. أكيد إذا كانت المرأة مثل ما هي سند، عاملة مثل ما هي لازم سند هو بالحياة كمان يساعد. الاقتصادية صارت، هو لازم يكون سند بالبيت. صح، جميل. آخر سؤال، الكذبة البيضاء ضرورية في بعض الأحيان؟ ضروري في أغلب الأحيان. في أغلب الأحيان. أوكي دكتور، خبرنا شي قصة طريفة صارت معك. في قصة صارت معي أنا وصغير، كان عمري يمكن 5 سنين. مم. لا كان 5 أو 6 سنوات، كنت صف أول على ما أذكر مم. بالضيعة. مم. قصة طبعا اللي عايش بالضيعة رح يفهم عن شو عم بحكي. مم. نحن عندنا موسم شيء اسمه الزيتون. مم. وفعلا لما بيجي موسم الزيتون يعني احتفالية بمعنى الكلمة. بأيلول إيه؟ بين يعني أواخر أيلول، وحتى في بيضل بعد رأس السنة ما شاء الله، يعني مم. كان خير كتير الحمد لله. كأولاد صغار نحن بس الأرض اللي يشتغلوها، فنحن نروح ما تبقى نلمه، مم. نعمل شيء اسمه الشروي ونروح نبيعه، وكان يعطي دخل إضافي لا بأس به. مم. بعد المدرسة نروح. فصراحة يعني رحنا أنا هيك تعفير، نحن من تعفير التعفير تماما، صح؟ تعفير. قصة قديمة كتير يعني، بس فيها حكمة بالأخير طبعت بذاكرتي. يا فكنت أنا وواحد من الأولاد وقتها، ففي جماعة عم يشتغلوا بعرفهم منيح، الله يرحمه أبو مصطفى محمد إبراهيم، عيط لي نده لي تعال ساعدنا، وخلص بدل ما تضل كل النهار أنت بهالشمس، ساعتين زمان واللي عم تطلعه رح نعطيك إياه. مم. وكان ذلك، يعني اشتغلت معهم شوي ساعدتهم، بعدين اجى قال لي خذ واعطيه للي معك. فشلت صراحة كمية صغيرة وأعطيته إياها، بتعرفي مثل يعني الشروي هي حصته. مم. فشو بيعمل هو؟ بيجي نفس الكمية اللي أعطيته إياها بيقول لي هي حصتك. أنا تضايقت، إنه أنا توقعت إنه يكرمني أكثر. مم. قال لي ليك محمود، بس تقدر رح تفهم، اللي بترتضيه على غيرك ارضاه على حالك. اللي بترضيه على غيرك ارضى على حالك. بهالمعنى. إيه. خاصة لما أنت بتكون بموقف العاطي اللي عم تعطي، يعني بإيدك تعطي. مم. فهون أنت ما عاد تسأل يعني ليش هذا ما أعطاني أو شيء. ولما كبرت صراحة اشتغلت على هاي الفكرة، بمحل ما أكيد بتقول في عالم لا يستحقون، لكن بالعموم
الحمد لله ما في محل عطيت من قلب إلا إجاني من قلب. جميل. دكتور محمود، شو رسالتك للأجيال اللي هلأ عم تبلش يمكن بدها تفوت تدرس طب بشري أو بشكل عام عم تدخل بمعترك الحياة؟ أنت شو بتحب توجه رسالة من خلال تجربتك؟ في شيء رح أحكيه بالعموم مم. لمفهوم النجاح. حتى تنجح بالحياة أو بالشيء اللي بتعمله في 3 اتجاهات لازم تحاول تقارب الموضوع منه. مم. أول شيء لازم تتعلم شغلة وتكون من أفضل من يقوم بها. إذا لازم تكون تتقنها يعني. تتقن. مم. قبل ما تحكي نحن عن الدخل. 2، أنت وعم تعمل شغلتك هي وعم تأديها أنت ما بتتخيل نظرات الامتنان من العالم اللي عم تشكرك على أنه أنت عم تعمل شيء منيح. مم. المستوى الثالث بهذا التطور لما أنت لتحافظ على هذا الامتنان وتضل أنت الأفضل من الأفضل الذي يقوم بهذا العمل، مم. لازم تتعلم من الأحسن منك. مم. بهالثلاث شغلات أنت بتتحول فعلا لشخص ناجح. وبيجي بعد الدخل والإنكم والموضوع المادي. مم. لكن يجب أن تتعلم وتتقن. 2، لازم يكون في شعور بالرضا من الناس تجاه شغلك. 3، لازم تتعلم من الأحسن منك على طول. على طول. شكرا دكتور، سعدنا في هذا الحديث. شكرا كثير لك أستاذ نزار. أنا بتشكرك كثير على هذا اللقاء. أهلا شكراً وسهلا. كثير. أهلا وسهلا فيك، والشكر الأكبر إلى الأعزاء المشاهدين. نشكر لكم حسن متابعتكم، على أمل اللقاء في حلقة جديدة من برنامج سيرة. شكرا.